على بالك بلي هذه اول رصاصه اطلقت على اول شهيد في مظاهرات 8 ماي 1945 اللي هو الشهيد سعال بوزيد في مدينه سطيف. وهذا المظاهرات اللي كانت من اهم الاحداث اللي ساهمت في استقلال الجزائر وساهمت في اندلاع الثوره التحريريه الكبرى. شوفوا معايا الرصاصه، هنا اطلقت الرصاصه هذه اللي كانت سبب في وفاه الشهيد. الرايه الوطنيه التي حملها الشهيد سعال بوزيد في مظاهرات 8 ماي 1945. والحاجه المليحه في هذا العلم مخيط باليد، شوف مازالت الاثار تاع الرصاصه لهنا. هذا هو تاريخ بلادنا. قولهم على تاريخ الجزائر. هذا هو تاريخ بلادنا، وخاض من ليس له تاريخ.